نقاط جديرة بالتذكير. الأولى، مثل هذه المواضيع الحساسة ينبغي أن تعالج بكثير من اللطف والحلم والحكمة. والنقطة الثانية، الظاهرة في بلد الإيمان والعروبة والإسلام تظل في الحقيقة شاذة. والنقطة الثالثة، في الدين يعول الإسلام على تضافر جهود الناس حتى يظل هذا الصنيع معزولا لا يكاد يذكر، ولم لا منعدما تماما في وقت من الأوقات. أما العملية في حد ذاتها يا سيدي هي أن يقدم فرد بإرادته ولو في حدها الأدنى على قتل نفسه متعمدا بصرف النظر عن الأداة أو الطريقة. وهذه النفس في الحقيقة ليست ملكا للإنسان، فهي ملك لله، لأنه هو الذي خلقها وصورها وأخرجها في أحسن تقويم، وهداها وكرمها ورزقها وفضلها على كثير ممن خلق تفضيلا واصطفاها لأداء رسالة الاستخلاف. ويرجع الدين أسباب هذه الظاهرة إلى ثلاثة. السبب الأول غياب مفهوم إيمان، سأوضح. السبب الثاني غياب تجسيد المفهوم عمليا. والسبب الثالث غياب الاهتمام داخل المحيط. أما فيما يتعلق بالسبب الأول وهو غياب أو ضمور أو ضبابية مفهوم الإيمان، فنعني به الإيمان بعقيدة القدر خيره وشره. ومعناه أن يدرك الناس بأن الوجود لا يمكن أن يقوم إلا على التضادات والمتناقضات والمتقابلات، وهي سنن الله في مخلوقاته، مثلا الحياة والموت، الصحة والمرض، الربح والخسارة، النجاح والرسوب، الفرح والحزن، اليسر والعسر، التوفيق والإخفاق، الزواج والطلاق، الإنجاب والعقم، القوة والضعف، الراحة والتعب إلى آخره. هذا الأمر أحيانا لا يكون مستقرا في بعض الأذهان، ومن هنا تنطلق المشاكل. من هذا السبب الأول. السبب الثاني هو التربية وكيفية التعامل مع هذه الظواهر الكونية. والمطلوب في الحقيقة من الناحية الدينية الإيمان أنها حكمة الله في أرضه ولا مفر منها، هذه التضادات، وجعلت ليبلوكم أيكم أحسن عملا وللتمحيص والاختبار. ولابد أن يعلم أن الناس شركاء في هذا، ولا يكاد أحد يسلم من اختبار أو امتحان طال الزمن أو قصر. سيدي، نعم، صحيح سيدي عادل، أنا أردت أن أمهد ببعض النقاط المهمة. إذا أردت نعم، الله يبارك سيدي. باهي في الظروف الطبيعية التي يأخذ فيها جميع الأطراف ويتحملون مسؤولياتهم وأماناتهم، يكون حكم الإسلام يعتبر هذه العملية محرمة. هذه العملية فيها تجنن على نفس هي ملك لله، وفيها تجاوز لهدى الأنبياء والمرسلين وآخرهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبعا وفيها مخالفة أيضا لذوي العقول السوية والفطر السليمة، وكذلك مخالفة للإجماع الإنساني العالمي البشري والحضاري على أن هذا العمل غير مستساغ في حيوان، فكيف به في إنسان. وعليه قال الله تعالى: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. وقال: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وقال صلى الله عليه وسلم: 7 من الموبقات أي المهلكات، وذكر قتل النفس، بحيث